من ربك خلقنا نهد للمتون، وابد ما بينا عيبه ونكره الجيل. اخلاق علينا نفصل افصال، ومثل البعض عايزه تعديل. للرايد يذمنا نودك المات، تتعب ما تصلنا يخونك الحيل. للرايد يذمنا نودك المات، تتعب ما تصلنا يخونك الحيل. ما يقدر يحرك حاجة بالبيت، ولو صار الحكي يسمونه ابو الليل. ما يقدر يحرك حاجة بالبيت، ولو صار الحكي يسمونه ابو الليل. ما لحظة تهاون حقنا لو راح، نسحقهم مثل ما يسحق الريل. علينا الدنيا تشهد حتى الاعداء، زلم كلفة اللي ضدنا نشوف الف ويل. علينا الدنيا تشهد حتى الاعداء، زلم كلفة اللي ضدنا نشوف الف ويل. هذا احنا وعلينا تسولف الناس. نعم. وانت سولفوا عنك يا ابو الهيل.